قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله على كل حال. حلمي أشوف إيدي أطراف، أركب أطراف لإلي. هذا الحلم اللي بدي إياه الأول. والثاني أولادي، أولادي هيك أشوف أنا عم بدرس فبيتعلموا قدام عيوني ويضلوا حوالي. أنا حلمي بس أكبر أصير أستاذ وأساعد البابا بس أكبر، ومنركب له إيديه إن شاء الله بإذن الله وهيك.